الفنان السوسي بصفة عامة يعني كيعاني من التهميش. كيكون مهرجان انه التيمه ديالو امازيغيه، ولكن ما كيعترفش بالفنانين الامازيغيين. اولا الاسم ديالي محمد ملعب، 24 سنه، من قبيلة متوكا، مقيم في مدينة اكادير، كاتب ومخرج افلام قصيرة هواة. في الاول انا كنت التحقت بمحترفي موران للسينما بمدينة تيفيوين. بطبيعة الحال كنت كندرس مجال التمثيل، كنت كنتلقى تكوين في مجال التمثيل، وبطبيعة الحال تمكنت انني نشتغل في افلام ديال ال VCD ديك الساعات. من بعد كان الهاجس ديالي انني نولي كاتب سيناريو. بطبيعة الحال يعني تمكنت انني نبدا في دراسة كتابه السيناريو، بديت كنكتب سيناريوهات افلام قصيره، وبطبيعة الحال تمكنت من كتابه سيناريو ديال واحد الفيلم ديال ال VCD، رغم ان الاسم ديالي ما تذكرش في الفيلم. يعني خدمت فيه كذلك كممثل. اما مجال الاخراج فما جا من بعد، يعني الفكرة ديال الاخراج جات من بعد ما التحقت بجمعية اسوره في الفن السابع وملتقى اسوره في التكوين السينمائي اللي كتنظمو الجمعية تقريبا كل سنة. وكانت تبرمجت يعني عده دورات تكوينيه في الملتقى، منها موسيقى تصويرية والمونتاج وكتابه السيناريو والاخراج، وكان المدة ديالو 4 ايام. من بعدها يعني كنمشي ديما لدورات تكوينيه فيما يخص مجال التصوير ومجال الاخراج. من بعد تمكنت من اخراج اول فيلم قصير، يعني كان فكرة مقتبسة وما درتوش انه يكون المهرجانات، يعني اكتفيت انني نشرته par يوتيوب. من بعد درت الاخراج ديال فيلم قصير اخر سميتو الاختلاف، هذا تقريبا شاركت به في شي 5 د المهرجانات. من بعد يعني بديت كنطور في المستوى ديالي وكندير افلام قصيرة. اهم الجوائز اللي خديت، فيلم الموت تقريبا او فيلم الاختلاف هو الاول، خديت فيه 2 جوائز التنويه. من بعد فاش درت فيلم الموت تمكنت انني نحصل على جائزة افضل اخراج في مهرجان الدار البيضاء الدولي، جائزة افضل سيناريو بمهرجان ولاد التيمه، وخديت الجائزة الكبرى في مهرجان تيزنيت للسينما للجميع، جائزتين تنويه في مهرجان طنجة زوم ومهرجان بسليمان، وكذلك الممثل في الفيلم يعني تحصل على 3 جوائز ديال افضل ممثل. هادو هما الجوائز اللي كنتذكر انني حصلت عليهم. الفنان السوسي بصفة عامة يعني كيعاني من التهميش في الوسط ديالو. نبداو بالوسط ديالو، كيعاني من التهميش. يعني كاينين مهرجانات كبيرة فاش كيبغيو يديروا تكريمات مثلا كيجيبوا شخصيات اللي مثلا كيكون مهرجان انه التيمه ديالو امازيغيه، ولكن ما كيعترفش بالفنانين الامازيغيين الا قلة قليله منهم هما اللي كتعترف بالفنان السوسي. يعني هو كيكون اصلا مهمش في الوسط ديالو، كما كنقولوا مطرب الحي لا يطرب. فيما يخص يعني الوضعية ديال الفنان انه كيحس بالتهميش، يعني كاين بزاف ديال الفنانين ما عندهم لا تغطيه صحية حتى من البطاقة الفنية. يعني كاينين بعض الفنانين اللي هما مقصيين منها، كاين يعني فنانين يعني محترفين حتى من البطاقة الفنية يعني خداوها شباب اللي باقيين يلاه بادين، حتى ما كان ماشي كنحسدوا شي واحد، انما كاينين الناس اللي خاصهم تكون عندهم الاولوية انهم يشدوا ديك البطاقة يستافدوا من المميزات ديالها، ولكن مع الاسف يعني ما كتعطيهمش فرصة انهم يستافدوا. بطبيعة الحال كاين واحد الخلفية اخرى انه في السابق يعني كاين اللي كيخدم في les tournages، يعني ما كيحتفظ بالتذاكر ديال ال tournage، ما كيحتفظ بالعقود ديال العمل، ما كيحتفظ بالشواهد. بطبيعة الحال راه اي بطاقة راه العمل ديالك كيتبتو لك الوثائق اللي عندك، يعني بدون وثائق راه انت والو.